Salam alaikum, bonjour. On va faire un test ou bien des expériences pour des ondes progressives mécaniques. Donc, la première fois, la première essai, on va un ébranlement. Ébranlement هو un signal. غادي نطلق un sitting cord. هذه sitting cord اللي درناها بدي بوان. غادي نطلقوا un signal. Le signal وصل لهنا تقريبا 90 cm. Le temps mis est 3 secondes. Donc, on va calculer ou bien on va déterminer les caractéristiques de l'onde. Première question, quelle est la nature de cette onde? Bien sûr, on a un milieu, donc c'est une onde mécanique. On a la direction de propagation, la tête comme la souris, est perpendiculaire à la direction de perturbation. Donc, c'est une onde mécanique progressive. Question numéro 2. On va calculer la longueur spatiale de l'onde. لاحظوا معايا هنا عندي x. Donc عندي x. هذه on a pris هنا une photo à la date t égale à 3 secondes. Donc au bout de 3 secondes, l'onde a parcouru 90 cm. Donc la vitesse serait تكون la vitesse هي 90 sur 3. Donc نخليوها بالسنتيمتر هي 30 cm par seconde. Donc la vitesse il y a 30 cm par seconde ou bien 0,3 mètres par seconde. Question 2. بغينا la longueur temporelle. بغيت la longueur temporelle من هنا لهنا شحال غتكون؟ عندي نقدر نجبدها من la distance ومن la vitesse. نكتبوا la vitesse هي la distance على la longueur على دلتا تي ولا L ونخرجوا شحال تساوي ديك لو طون اللي عندي. دونك لو طون اش غتكون هي ال على في هي 30 سور 30 ايكالا 1 سكوند. دونك 1 سكوند هنا كيفاش غتبان لينا في هاد ليكسبيريونس؟ نعاودو من الاول. 1 سكوند هي لا دوري ديال هاد التشوه ديال هاد البيرتورباسيون. هاد البيرتورباسيون فيها اون سكوند. نشوفوا واش اون سكوند ولا لا. ناخدو ان بوان كالكونك، ناخدو لا سورس. شوفوا معايا غنبقى غادي با با لا سورس تطلع. شوفوا هنا بديت من الزيرو، غنعاودو بديت من الزيرو. شوفوا معايا هنا بديت من الزيرو بديت غادي طالع. هاد اللي غادي تطلع هادي تتسمى إيكغيك هي لي لونغاسيون. نعاود لي لونغاسيون هنا، لي لونغاسيون هي زيرو ديال هاد لو بوان ديال لا سورس زيرو. لي لونغاسيون هنا هي 5. ليلونغاسيون هنا ماكسيمال. ليلونغاسيون ماكسيمال تتسمى لومبليتود. دونك لومبليتود هي 10 وغادي تعاود ترجع. ملي غترجع لبلاصتها غادي نوقف. خصها تكون تقريبا قلنا سكوند، 1 سكوند. كاع لي بوين غادي يعاودوا نفس الحركه، نفس لو موفمون ديال لي بوين كي سون ابخي. دونك هاد البوين هادي اش غدير؟ غتعاود لو موفمون ديال لو بوين اللي قبل منها. هاد لو بوين اللي قبل منها غادي طالع الفوق، دونك طالع عليها غادي تطلع. هاد لو بوين طالع على هادي غتطلع. دونك الا خديت هاد لو بوين اللي قبل منه كيدير هابط غادي تهبط. دونك نشوفوها بعدا في هاد لو بوين اللي في 30. شوفوا معايا اش غدير. اللي في 30 بان لكم طلعت، عاودت لو موفمون ديال هادي. شوفوا معايا دابا نمشي معكم حتى لهاد لو بوين. لو بوين روج 50 اللي في 50 سنتيمتر. بغيت لو موفمون ديالو واش غادي يكون فير لو هو ولا فير لو با. دونك elle va répéter le même mouvement ديال لو بوين كي ابخي. غادي يعاود لو موفمون ديال هذا طالع عليه شويه دونك غادي يطلع. بان لكم دونك طالع عليه غادي يطلع. غادي نلحقوا لكم لهنا باش نتفاهم معكم. شوفوا معايا ها هو الحق للماكس. لو البوين اللي قبل منه كيدير هابط، دونك هاد لو بوين غادي يهبط. دونك هاد لو بوين الانستون تي بلس واحد لوطو غادي يهبط. هاد القدام تيتسمى لو فرون دو لوند. لو فرون دو لوند هنا كيفاش غادي يدير؟ غادي يطلع لان هادي طالعه وهنا غادي تهبط. دونك نشوفوا ها هي هبطت. صافي. دونك عبرنا لا لونغور سباسيال اللي هو 30 سنتيمتر وعبرنا لا لونغور تومبورال اللي هو 1 سكوند. ندوزو دابا الا كان عندنا ان موفمون سينيسويدال. هذا سي ان موفمون سينيسويدال. نخليكم تشوفوا الموفمون بعدا. موفمون سينيسويدال الا قلت لكم حاولوا ديروا اوي سومي اوفيرت ولا سومي فيرمي. قفلوا غير عينيكم، هبطوا ديك لابوبيير ديالكم شويه
نديرو واحد الاوفر كرانكين كيما تيقولوا في لي في سبيسيال. قفلوا عينيكم وشوفوا تيبان لكم ديبلاسمون بحال لي بوين تيديبلاصاو. الا غلقتوا عينيكم شويه، غلقوا عينيكم حتى تبان لكم ان لو موفمون بحال غادي على اليمين. صافي، هذا سيت في سبيسيال. غادي نقصوا من لو نومبر ديماج بار سكوند بالنسبه للعين. دونك اول سؤال لا ناتور دو لوند. لا ناتور دو لوند قلنا سيت اون اوند ميكانيك ترانسفيرسال، وديما الجواب لان لا ديريكسيون دو بروباغاسيون اي بيربونديكولار على لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون، اما تنقولوا بروباغاسيون ولا ديبلاسمون. ثاني سؤال بغيت لا لونغور دوند. لا لونغور دوند تنحسبوها اما اونتر دو كريت، من وحده لوحده دو كريت، ولا اونتر دو كرو هاد التحتانيين، ولا من الزيرو لزيرو. نقادوها باش تجي مزيان. نقادها هنا ل90، دونك نقبل نلحقوها ل90. هي وصلت ل90. دونك ما بين 90 و 60 لا لونغور دوند هي 30، ولا ما بين هاد لو بوين وهاد لو بوين هي 30. شوفوا معايا، اما ناخذ هاد لو بوين مع هادي، ولا ناخذ هادي مع هادي، وناخذ دو بوين اللي عندهم ميم موفمون فيبراتوار ويكونوا سكسيسيف. هي لا لونغور دوند. دونك لا لونغور دوند عندنا هنا هي 30. من بعد نكالكيليو لا فيتيس. لا فيتيس هي لا ديستونس باركوري. وصلت لهنا شحال وصلت هنا 30. دونك هنا لا ديوري هي 3 سكوند ولا ديستونس هي 90. الا قسمنا 90 على 3 غتعطينا 30 سنتيمتر بار سكوند. نقدر كاع ما نوصلش، ماشي بالضروره نوصل هنا، راه باقا خارجه، ما عرفتش فين غتكون. نعاود من الاول نوصلها مثلا رقم، نوصلها ل 60 مثلا 60. دونك 60 تقريبا وصلت ل 60 في 2. دونك 60 sur 2 هي 30 سنتيمتر بار سكوند، هي 0.3 متر بار سكوند. هذه لا فيتيس. صافي. من مورا لا فيتيس نحط لكم نفس السؤال، كيلي لو موفمون ديال هاد لو فرون، واش غادي يطلع ولا غادي يهبط؟ السؤال كان في شي امتحان وطني. شوفوا معايا هاد البوان، هذا اللي في 60 غادي يهبط ولا غادي يطلع؟ لو بوان اللي قبل منه، لو بوان ابخي الي اون با، دونك هذا غادي يهبط. نشوفوا، غنمشي بشويه غادي يهبط. بان لكم هاد لو بوين تا هو غادي يهبط، بمعنى تو لي بوين ريبيت لو ميم موفمون دي بوين ابخي. هذا تيعاود ديال هذا، وهذا تيعاود لو موفمون ديال هذا. دونك كلهم كاع هاد لي بوين ال ريبيت لو ميم موفمون د لا سورس. وياكم تقولوا لي هذا غادي يهبط، لا سورس غتهبط ولا. تنشوفوا واش اون فاز ولا اون اوبوزيسيون د فاز. الا كانوا اون فاز، شوفوا معايا هاد الحمرين بجوج، ils sont اون فاز، تيطلعوا يهبطوا بجوج، عندهم ميم موفمون فيبراتوار. الا شفت النقطه اللي وسطهم ما تبانش، ما تقدرش تبان لي هاد النقطه هادي، لقيت اللي يكونوا هما فير لو هو هي غتكون فير لو با، تسمى اون اوبوزيسيون د فاز. اوكي. دابا الا شفت لو بوين لا سورس، شوفوا معايا، نعاود لا سورس فير لو با. دونك اي بوين وصلاتو ام اول حاجه غادي يتبع لا سورس تي تيغال زيرو. ولكن فاش توصلوا الفيبراسيون تتوصلوا ان روتار طو، وهذاك طو هو اللي تنحسبوه هنا. شوفوا معايا لا سورس هبطات، بمعنى كاع لي بوين اللي نشوفوا بعد نوصلوا للبوين روج، غادي يهبط، غادي il va refaire le même mouvement de S à un retard de 1,6. Donc le mouvement ديال هاد لو بوين روج égal تتسمى ليلونغاسيون، نسميها بي مثلا، y de B à un instant t هو le même mouvement de A à un instant t moins هاد ال 1,6. زعما في الزيرو راه دار هاد العمليه، لحقات هنا 1,6 موان 1,6 زيرو. دونك لو موفمون ديال ام هو لو موفمون اللي دارت اس في الزيرو. صافي. دونك اش بقى لينا؟ بقات لينا نكالكيليو دابا تي ولا لا فريكونس. قلنا لامدا شحال تساوي 30، وعندنا لا فيتيس شحال كالكينا لا فيتيس هي 30 سنتيمتر بار سكوند. 30 سور 30 هي واحد هرتز ولا 1 سكوند مقلوب عليها. والسلام عليكم. دونك هنا حاولنا ناخدو
ناخدو لي كاركتيرستيك ديال اوند اللي هما لا فيتيس لا لونغور دوند و لا فريكونس.